يا احلى واغلى مشتركات على قلبي. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير، نتمنى فيديو يلقوكم بخير يا الغاليات تاوعي. اليوم حبيبات قلبي جبت لكم هذه التحلية، تحلية رائعة، بنتها ثاني رائعة غير بشوية تاع fraise. استعملت كاع في le tout هذا تاع ال fraise، واحد حبات تاع ال fraise. ان شاء الله يا رب العالمين تنال اعجابكم وتنال رضاكم. ان شاء الله ما تنساوش تسجلوها ولا enregistrer وها لرمضان باذن الله تعالى، وان شاء الله ربي طولنا في العمار. هنايا اخواتاتي في كاسرونه شدرت تقريبا واحد 7 حبات تاع fraise، وقطعتهم كما راكم تشوفوا قطع صغيرة، وزدت لها نص كاس تاع سكر، خلطتهم حطيتهم هنايا فوق النار. كي يبدو خواتاتي يغلو كما راكم تلاحظوا راح نزعوها هنايا من فوق النار. كما راكم تشوفوا هنايا كي تغلي لي تدي لي هاد الغليه مليح، نزعوها من فوق النار ورايحه نصفي كمية من عفوا نبدا نطحن فيها بال bras mixeur غير شوية. خلوا فيها هذيك الحبيبات شوية تاع ال fraise كما راكم تلاحظوا. صلوا حبيبة قلبي على النبي محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه أجمعين. أستغفر الله الغفور الرحيم وأتوب إليك من كل ذنب عظيم. هنايا أخواتي ديت واحد قريب الربع تاع الكاس من الكمية هذيك صفيتها، وهذوك اللي بقاو كما نقولوا حنايا هذوك الحبيبات رجعتهم في الكاسرونه تاعي كما راكم تلاحظوا. هذا التحلية حطيت الى قطات منها في الفيديو تاع البارح تاع الروتين المنزلي، واليوم حطيتها بالتفصيل باش الا سحقيتوا الوصفة تلقاوها كما نقولوا حنايا كاملة ماهيش مخلطه مع الروتين. هنايا جبت نصف لتر تاع الحليب وزدت له 2 مغارف تاع flan مع ملعقة مملوءة جيدا مايزينا. شوفوا راني نوري لكم في المايزينا، انا خلطتهم كاع هنا في الكاس ومن بعد بانوا لي زوج بيضين، عرفت روحي بلي ما يبان لكمش، c'est pour ça اللي وريتها لكم بصبعي. هنايا درت قلت لكم 2 مغارف تاع flan وملعقه مملوءة تاع مايزينا، خلطوا هنايا بارد في بارد فوق ال potager، ومن بعد نحطوها فوق النار مع عملية الخلط اكيد باش ما ديناش تكتلات. من هذا المنبر نقولوا لخاوتنا اللي في سوريا وفي تركيا، ان شاء الله يا رب العالمين يرحم موتاهم وموتانا يا رب العالمين، وان شاء الله يا رب العالمين يغفر ذنوبهم وذنوبنا وذنوب جميع الموتى يا رب العالمين. ان شاء الله يا رب يرأف بهم ويرأف بنا جميعا ويسترنا ويسترهم يا رب العالمين. ونترحموا على اللي ماتوا. هذه هي اخواتاتي، كما قال قدر الله ما شاء فعل، وربي كتب هذا الشيء، وان شاء الله يا رب العالمين يحفظ كاع الامة الاسلامية يا رب العالمين. هنايا اخواتاتي نخلطوا بال fouet، ولا ال fouet تاعي الصغيرة للاسف تكسرت لي، كنت تشوفي دائما نخدم بهذه، والكبيرة منها كبيرة بزاف ولات شغل déranger ني، قلت بلا ما خرجت لك تبربي وشي وحده صغيرة، c'est pour ça تلقاوني دائما نخدم بهذاك ال bras تاع ال batteur. هنايا خواتاتي جبت les verrines وديروهم هنايا. شوفوا les verrines تاعي كانوا كبار، نتوما الا كانوا عندكم les verrines صغار شوية غادي يدي لكم حتى لست، كيما نقولوا حنايا six parts، كل واحد كيما نقولوا حنا كل واحد وال part تاعو حتى ل6 تاع les verrines. بصح انايا مين كانوا كبار بزاف داروا لي غير 4، هنايا جبت 3 ومن بعد بقى لي قد verrine واحد زدته كما راكم تلاحظوا. هنايا خواتاتي خلوها على جهة تبرد تماما، غير فوق ال potager خلوها تبرد كما راكم تشوفوا. هنايا نزيد verrine واحد باش نكمل الكمية تاع ال flan تاعي. يجي واحد ال flan رائع، يجي فيه دوك الحبيبات تاع ال fraise، يجي فيه الذوق تاع كيما نقولوا حنا تاع ال flan، surtout الا كان عندكم ال flan fraise ديروا ثاني 2 مغارف. انا ما كانش عندي flan fraise في الحق، كان عندي et vanille، درت 2 مغارف من ال flan تاع ال vanille. وهنايا كانوا عندي بقاو لي 2 حبات كبار تاع fraise، قطعتهم ثاني هكا صغيرة ودرتهم فوق ال flan تاعي من بعد اللي برد لي اي فوق ال potager خليته. نتوما الا كانت عندكم كمية اكثر زيدوا قطعوا شوية وديروها فوق ال flan. هذه ذيك الكمية تاع ال flan اللي صفيناها المرة الاولى درت غير شوية خطوط هنايا، بغيتوش ديروا هذه الخطوط هنا وتخلوها للتزيين النهائي، تنجموا ثاني خواتاتي ما ديروش كما نقولوا حنا في هذه المرحلة هذه الخطوط، تخلوها للتزيين النهائي. هنايا في la poche جبت شونتيي اللي خدمتها بكاس ناقص صبع تاع حليب وكاس مملوء جيدا تاع شونتيي. وتكون دائما انا الشونتيي كي نشريها ندخلها في ال congélateur باش كي نجي نخدم بها تطلع لي غاية، والحليب ثاني كان بارد بزاف. لا بغيتو هنايا في هذه المرحلة اخواتاتي ديروا نصف حليب وحده yaourt فاني fraise ولا yaourt vanille، ثاني تنجموا تطلعوها مع. مع الشونتي تاعكم باش يعطيكم نكهة كما نقولوا حنايا اكثر واكثر للشونتي تاعنا. ما كانش عندكم ديروا كيما انا كان عندي الحليب درت الحليب. هنايا رشيت شوية تاع كاوكاو، كنت هكا مدشاتو، ماهوش رطب بزاف، شوية مدشش. ورايحه نعمل خطوط بهذاك la sauce كيما نقولوا حنايا، ولا الكريمة اللي صفيناها تاع ال fraise هكا خواتاتي. كيما كنتم تلاحظوا المرة الاولى ما بغاش تخدم لي لاخاطش ما كنتش حاله la poche تاعي مليح. ديروا هكا خطوط عشوائية ورجعوها تبرد. شوفوا خواتاتي كي تجي طبقات، surtout لا كثرتو في الطبقة الثانية بال fraise تجي اكثر من رائعة. قلت لكم انا ما كانش عندي بزاف fraise، درت باللي كان عندي، بصح جات اكثر من رائعة. هذا هو حبيبه قلبي شكلها النهائي. ان شاء الله يا رب العالمين تنال اعجابكم تنال رضاكم. قلت لكم ما تنساوش قاردوها رمضان اللي كتب ربي، يا رب يطول في عمرنا يعطينا غير الصحة والعافية. وان شاء الله يا رب العالمين يكون عند حسن ظنكم، كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتكون وصفاتي دائما عند حسن ظنكم. دائما نبغي نجيب لكم الحاجة الاقتصادية والحاجة اللي في متناول الجميع. على بالنا كلشي راه غالي، وعلى بالنا الناس ما يشطيك كما قال لك للغلاء، كلشي زادوا فيه. الله المستعان يا رب العالمين. وان شاء الله يا رب العالمين يفرجها على جميع الامة الاسلامية. هنايا راح نوري لكم القوام تاعها كي يجي داير. شوفوا حبيبه قلبي، شوفوا جا واحد التحلية اكثر من رائعة. ان شاء الله يا رب العالمين جربوها وتردوا لي في les commentaires. مع السلامة حبوباتي في فيديو اخر.